السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتي خفيف ظريف الزهراء. ديري البنات، نتمنىكم تكونوا أنتم وأهليكم وكل من تحبون بخير وبصحة جيدة يا رب. اليوم كيف كتشوفوا معايا جبت لكم واحد المقبلة، أو ممكن تكون مرافقة للمشويات ولا مرافقة للسمك، وهي زعلوك. شكون اللي ما كيعرفش يدير زعلوك المغربي؟ غير أنا غادي نقدمه إن شاء الله، غادي نشاطركم طريقتي في التحضير ديالو. كاين عندنا، انا كنضيف له، هذا هو الحاجه الوحيده كنضيف له القرعه الخضراء. بحال هذه كتردو، ما كتخليهش جاري، كتردو شويه كونسيستون، وكيتعطي صراحه لذه، وكتعرفوا الفوائد القرعه. اذا المقادير كيف كتشوفوا، اكيد الدنجال، حسب الاشخاص، حسب المقدار، حسب الاشخاص. وكنزيد له انا قلت لكم هذه القرعه، هذه راه قسمتها، هي قرعه كبيره شويه. كاينه تحميره السودانيه، تحميره الملحه والكمون، هذه العطريه، الثومه والقزبر، انا عندي مجمد، وزيت الزيتون طبعا. والعنصر اللي كيزيدوا اللذه، ما كندير فيها لا مطيشه لا فلفله، وهي الخل. يعني البنات غير جربوا هاد الطريقه، وراها اكيد انا متاكده غادي تعجبكم. اذا ندوزو للطريقه. طريقه سهله. في المرحله الاولى ما غنحتاجوش هادشي كامل، غادي نقطعوه بطريقه كبيره، يعني بمكعبات كبار، لان غادي نفورو. القرعه الا كان فيها هاد شي شويه ديال الزريعه مثلا كنحيدها، كنديرهاش، وكنقطع بهذه الطريقه. الدنجال نفس الشيء، هو كنقطعوه بيض كبير يعني. كنقشرو بهذه الطريقه، لان كتعرفوا الجلده راه هي الفائده. حنا ما كتعجبناش هاد الجلده شويه غليظه عنده، ولكن كتحيدوا النص وتخليو النص، حتى هي كتجي مزيانه. الفائده ديالها اكثر من المنظر ديالها، ولا من صافي. غادي نكمل التقطاع، غادي نديرو يفور مزيان. غادي نديرو دغيا في الكوكوط باش يتفور لي دغيا، ونرجع معكم نكمل الطريقه. انا رجعت لكم البنات من بعد ما درنا الدنجال ديالنا، الزعلوك ديالنا يتفور في الكوكوط. غادي ندوزو نحضروا الشرموله. فيها قلنا زيت الزيتون، غادي ندير شويه زيت الزيتون او زيت العود، المقدار اللي يقد لي الزعلوك. غادي نديرو الصبر ديالنا، هو كيبغي الصبر ماشي المعدنوس. وغادي نزيدو هذه 4 ديال الضريسات ديال الثوم، انا عندي كونجلي ممعوسين. الا كان عندكم البنات ثومه طريه 2 راه كافي، لان الكونجيلاسيون كتقتل الجهد ديال الثومه. دابا غادي نضيف الخل. صراحه البنات الخل كيعطي مذاق رائع، وواحد الحموضه زوينه بدل ما طيشه. تقريبا غادي نضيف شي معلقه كبيره حتى المعلقه ونص، وغادي ندي الخليط يتقلى واحد شويه، لان كلشي كونجلي ما غياخدش وقت طويل، واحد 2 دقائق او 3 دقائق، ونرجعوا نكملوا الطريقه. هو الخليط ديالنا البنات تقلى، ما داش الوقت طويل، لان كلشي كونجلي، فدغيا 2 دقائق. دابا غادي نضيف الملحه. ردوا بالكم، لان ضيفوا غير المقدار، لان ضفنا الخل، فالخل حامض. غنضيف تحميره. هذه البنات تحميره صوبتها قبل ما نضيف داك المكون السحري اللي راني درت في الفيديو. هانتوما كيف كتشوفوا ما عطاتش اللون. غادي نضيف معلقه صغيره ديال الكمون، وراس معلقه ديال السودانيه او الفلفل الحار. وغادي نتسنى دابا حتى يطيب الدنجال، تيتفور مزيان ويطيب.
ما غنقليوش هادشي حتى يتفور الدنجل ونضيفوه عليه ونكملوا الطريقه. رجعت لكم البنات من بعد ما الدنجال فار، يعني انا درتو في الكسكاس الكوكوط طاب مزيان. انا مكيعجبنيش يبقى فيه الطرف. غادي نخويوه على الشرموله اللي درناها بحال هكا، وغادي نمشي نقليه. انا كنقليه وانا كنمعسو. كاين اللي كيبغيه معوس ممكن يمعسو بهادي، كاين اللي كيبغي يبقى طريفات، كل واحد يدير اللي عجبو. صافي غادي نمشي نقليه مزيان واحد 5 دقائق يتقلى فيها مزيان، وانا كنحرك وكنمعس في نفس الوقت، كنحرك وكنمعس. الرائحه البنات كتجي رائعه صراحه. من دابا راه كتعطي الريحه. وانا جربت كذا من نوع ديال زعلوك، الانواع اللي بمطيشه، اللي بالحامض مصيام. صراحه هذه هي الطريقه الوحيده اللي عجبتني، وهي اللي صافي اعتمدت. كتجي لذيذه بنينه وسهله. كاين اللي كيطيب كلشي في الكوكوط ما كيجيش لذيذ صراحه. جربت كذا من طريقه، ولكن هذه هي الطريقه الوحيده اللي صافي اعتمدتها، ما كنبدلهاش. هذا بداك شويه د الخل، وبهذا غير القزبر، الثومه، الملحه، التحميره والسودانيه والكمون صافي، والقزبر كيقولنا، وزيت العود طبعا. كيجي فن، كيجي رائع، كيبقى في لونه هكا مع داك الخل. حتى هو راه كيلعب الدور ديال الحامض، كيخليش تاكسيدا يكحال يعني. صافي غادي نقليه مزيان ونرجع لكم. ها هو الطبق النهائي ديالنا. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه البنات. دابا ندوزو للوصفه الثانيه ديال علاج صدر من السعال وتنقيته من البلغم. السلام عليكم. هذه الوصفه الثانيه اللي بصراحه حتى جربتها، عاد بغيت نشطرها معكم ونتقاسمها معكم. استفدت منها بزاف وما عندهاش اضرار جانبيه ابدا. كتصفي الصدر من البلغم، يعني كتنقيه مزيان. خصوصا الناس اللي كيكون يعني تروحوا ولا جاتهم السعله ولا الكحه، وبقى داك يعني بقى لهم داك البقايا، يعني ما كيبراش في مره، كيبقى بنادم مره كيكح وكيحس بصدرو عامر ولا شي حاجه بحال هكا. وحتى الناس اللي عندهم الكحه ناشفه، يعني مازال البلغم ما تكونش، هذه كتساعد، وهي غذاء ودواء في نفس الوقت. ما عندها حتى شي اضرار. البنات ما تخافوش ياخذها اي واحد. قلت حتى الناس اللي عندهم امراض مزمنه شفاهم الله وعافاهم من كل مرض، فيعني ممكن ياخذوها لان هي اصلا غذاء، يعني كلشي كياكلها. هذه الوصفه كتتكون من مكون واحد، يعني ماشي شي حاجه بزاف، وهي الليمون او البرتقال او التشينا بحال هكا. مكون واحد البنات وهو البرتقال. اش غادي نديروا بها؟ غادي تاخذوا كاسرونه. راها البنات قسما بالله واخا ما كنبغيش نحلف هادشي، ولكن انا ما كنجيب لكم غير اللي جربت، وقسما بالله من اول نهار درتها حسيت بفرق كبير. وجزاها الله خيرا الاخت سلوى اريج، هي اللي عطاتني الوصفه، جزاها الله كل خير وتحيه طيبه لها، من هذا تحيه حب من هذا المنبر، ونتمنى تكون بخير وعلى خير. غادي تاخذوا البنات الليمونه او التشينا والبرتقاله، ديروها في كاسرونه تكون غارقه شويه. غادي نعمروها بالماء، غادي تعمروها بالماء على الاقل 3 ل 4 يكون مغطي ديال الليمونه بالماء، وديروها على نار مهيله، يعني على نهار طيب، على ما غير تغلي، ونقصوا عليها العافيه وخليوها طيب. ديروها غتخليوها طيب مزيان على نار مهيله حتى تلقاو القشره ديالها، هذا الماء كيرجع صفر والقشره ديالها صافي هرات طابت. كتقشروها باش قلت لكم هذه ممكن ياكلوها الصغار والكبار، لان ما فيها حتى شي ضرر وحتى الماكله ديالها مزيونه، يعني ما غاديش ما يقبلوهاش. غادي طيب تقشروها وتاخذوا اللب ديالها او الليمون اللي كناكلو تاخذوه وهو دافي، تاكلوه وتمشيو تنعسوا صافي. قسما بالله البنات من اول ليله غتحسوا بالفرق. هذه زعما وصفه مجربه، وانا ما كنجيب لكم غير المجرب الصحيح وشي حاجه اللي ما فيهاش اضرار جانبيه.
فهذا هو هذه هي الوصفه. غتقولوا لي فيتامين سي غادي يطير لنا النعاس في الليل، لا. علاش؟ لان فيتامين سي كيتكسر مع الحراره. ان فوا كطيبي الليمونه او الحامضه او اي حاجه فيها فيتامين سي تشم الحراره كتمشي. ما كيبقاش فيتامين سي اللي هو غادي يطير لنا النعاس، يعني ما كلها بعينكم مغمضين. القشور ديال الليمون سبحان الله بعدا البنات اللب ديالها غادي يدخل فيه واحد المرورات، تحسوا بواحد المروريه عادي. هذيك هي هذوك الزيوت الطياره ديال القشره دخلات، يعني كاع الفوائد خدات هذيك الليمون للداخل. الانسان يبقى ياخذها يوميا ليمونه في الليل، ياخذها ياكلها حتى يحس صدرو صفى. ماشي يديرها غير مره ولا جوج، ما فيها حتى شي ضرر، بالعكس هي غذاء. فجربوها وردوا عليا الخبر في التعليقات. القشور والماء ما تضيعوش. ان شاء الله في الوصفه القادمه او في الفيديو القادم غادي نوريكم اش غديروا. صراحه انا هاد التجربه شخصيه او اجتهاد شخصي بغيت نتقاسمه معكم. انا اعتبرتها كوصفه معجزه صراحه، نفعتني في بزاف د الحوايج. هاد القشور ما تلوحوهمش، القشور والماء ما تلوحوهمش. تنوريكم اش غديروا بهم ان شاء الله في الفيديو القادم باذن الله تعالى. اتمنى لكم كل الصحه والعافيه البنات، وشكرا على حسن المتابعه.